مرتقون، قصص إسلامية وتاريخية. بالسحر تتعب نفس الإنسان، فالسحر عمل شيطاني، فمن أتى عرافا ولو لم يصدقه لن تقبل صلاته 40 يوما، ولن يؤذي السحر أحدا إلا بإذن الله عز وجل. قال ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ونقول للسحرة: إن الله عز وجل تارككم ليوم تبعثون وفيه تعذبون، فلن يقدر أحد أن يغير شيئا في الكون إلا بأمر الله، كما قال نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله، كالسلسلة على صفوان، يعني كصوت جر السلسلة على الصخرة، وهو صوت عظيم. فإذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: الحق للذي قاله، الذي قاله الحق وهو العلي الكبير، فيسمعها مسترق السمع. والسحر حق، فقد ذكره الله عز وجل وأخبرنا أن علاجه القرآن، وقد يقع وهو منكر عظيم. والرسول صلى الله عليه وسلم قرن السحر بالشرك. قال صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. قلنا: وما هن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: الشرك بالله والسحر، فجعله قرين الشرك. هكذا جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. فالله جل وعلا قال: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. وقد ذكر بعض العلماء أنه الحيات والأفاعي والعقارب إذا ظهرت في المنام فهذا يدل على وجود السحر، لأنها كائنات سامة مؤذية قاتلة بسمها، لأنها وردت في القرآن الكريم مرتبطة بالسحر وخداع البصر. قال الله عز وجل: قال: بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. وقد ذكرت الحيات والأفاعي بمعنى السموم في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عامر بن سعد عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصبح ب7 تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. وسم معناها الحيوانات السامة، والعجوة أو التمرات هي علاجها بإذن الله. وقال بعض العلماء: إنه لا يوجد ما يجزم في كون رؤية الأفاعي في النوم دليل على السحر، ولكنهم ينصحون عند رؤية مثل هذه الأحلام المزعجة أن نتعوذ بالله عز وجل بعد الاستيقاظ. ففي الحديث: من رأى رؤيا فكره منها شيئا فلينفث عن يساره وليتعوذ بالله من الشيطان فإنها لا تضره. كما أن الكلب الأسود إذا ظهر لك في المنام فهذا قد يدل على السحر، وقد يكون إشارة إلى أنك مصاب بالسحر، والحلم كذلك بالخنزير من العلامات أنك مسحور، أو هكذا قال بعضهم. وأي كائن يسبب النجاسة للإنسان، قال بعض العلماء: إذا تكرر الحلم به فإنها إشارة إلى الإصابة بالسحر. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الفتاوى: الكلب الأسود شيطان الكلاب، والجن تتصور بصورته كثيرا، وكذلك بصورة القط الأسود، لأن السواد أجمع للقوى الشيطانية من غيره وفيه قوة الحرارة. والجن يتصورون في صور الإنس والبهائم، فيتصورون في صور الحيات والعقارب وغيرها، وفي صور الإبل والبقر والغنم والخيل والبغال والحمير، وفي صور الطير. ذكر بعض أهل العلم أن الجن يتشكلون بأشكال مختلفة، فيتصورون بصور الكلاب والقطط والحيات وغيرها. ففي صحيح مسلم: الكلب الأسود شيطان. ومن علم أنه مصاب بالسحر فعليه بالصبر وأداء العبادات والفرائض والنوافل كذلك، لأن السحر ابتلاء. وقال رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير.
وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وقوله صلى الله عليه وسلم: عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. اللهم اجعلنا من الشاكرين الصابرين الحامدين المثنين عليك بما أنت أهله، فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة وأهل الرحمة وأهل العفو وأهل المغفرة والصفح، وأنت ربنا وخالقنا. نرجوك ربنا جنة ورحمة، ونخشى من عذابك ونارك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، ووفقنا لكل ما تحب وترضى، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا، وأخلص نياتنا، وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. فاللهم أحينا في الدنيا مؤمنين طائعين، وتوفنا مسلمين تائبين، وكلنا معينا ومجيرا، إنك كنت بنا بصيرا. ربي، عبدك قد ضاقت به الأسباب، وأغلقت دونه الأبواب، وأنت المرجو سبحانك لكشف هذا المصاب. يا من إذا دعي أجاب، يا رب الأرباب. رب لا تحجب دعوتي، ولا ترد مسألتي، ولا تدعني بحسرتي، ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي، فقد ضاق صدري وتاه فكري وتحيرت في أمري. فاللهم ارحم تضرعنا بين يديك، وقومنا إذا اعوججنا، وثبتنا إذا استقمنا، وكلنا ولا تكن علينا. اللهم افتح لدعواتنا أبواب الإجابة، يا من إذا سأله المضطر أجاب، يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم لا تردنا خائبين، وآتنا أفضل ما يؤتى عبادك الصالحون، ولا تصرفنا عن بحر جودك خاسرين يا رب العالمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنستمر في عرض المزيد من الفيديوهات إن شاء الله تعالى.